الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه وبررة الكرام وصلى الله عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين والخلفاء الراشدين المهديين وعلى جميع الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين الحمد لله رب العالمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم تعادلوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر